Hello, this is Shenouda and welcome to English with Mr Shenouda. النهاردة هنكمل سلسلة الفيديوهات القصيرة من pronunciation. النهاردة هنتكلم عن 3 كلمات غالبا الناس بتنطقهم غلط. mispronunciation, misspelling، يعني بينطقهم غلط. تمام؟ تعال نشوفهم ايه هما. ال3 كلمات شبه بعض فعلا، بس النطق بيختلف والمعاني بتختلف تماما. الكلمة الأولى quit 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 يعني يعتزل أو يترك أو يترك منصب أو مثلا يعني يستقيل. تمام؟ اللي بعديها quiet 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 يعني هادئ أو يعني مش تسمع له صوت. الأخيرة quiet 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 بمعنى إلى حد ما. تعال نقولهم تاني بالراحة ونوضح معانيهم أكتر في جمل. quit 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 means to stop doing something. For example, I quit my job. I quit smoking. الكلمة الثانية quiet quiet. Of course, be quiet. Don't make any noise. يعني خليك هادي، ما تعملش أي إزعاج. كلمة quiet يعني هادي. الكلمة الأخيرة quiet quiet بمعنى إلى حد ما، يعني quite good, quite perfect, quite bad. معناها يعني very emphasis word، يعني كلمة تحديدية. مثلا لما نقول she's quite pretty. she's quite pretty يعني نوصف الفتاة دي أو أيا كان بنت أو الست دي بأنها pretty very pretty أو إلى حد ما يعني جميلة إلى حد ما، يعني very مثلا emphasis word. تعال نعيد على نطقهم تاني. الQU بيتنطقوا أو بيعملوا الصوت اللي اسمه كوا and of course IT بيعملوا صوت it، تبقى على بعض quit quit. تعال نشوف نطق التانية. الQU برضو كوا والIET بيعملوا الصوت اسمه آيت، زي كلمة diet مش diet يعني رجيم، هتبقى quiet مش quiet، لا quiet quiet be quiet. الكلمة الأخيرة بقى الQU برضو نفس الكلام كوا بس الITE هتبقى زي كلمة sight دي هتبقى quiet. مرة تانية على السريع quit quiet quit quiet. لازم تكون دقيق جدا وانت بتتكلم او تعمل spelling او pronunciation. لازم يكون السبيلنج مظبوط والpronunciation مظبوط، لان في ناس كتير بتغلط او بتعمل misspelling على ال 2 words الاخرانيين دول quiet. وبكده نكون خلصنا الفيديو القصير ده اللي عن ال3 كلمات دول. يا رب تكون استفدت ويا رب تعرف تنطقهم وتفرق ما بينهم بعد كده وما تعملش misspelling او mispronunciation عليهم، عشان ما تغلطش او ما يفترقش المعنى ما بين انت قصده واللي هيفهمه المستمع. تمام؟ خلي بالك ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل جرس الاشعارات وتعمل لايك للفيديو لو عجبك واستفدت منه،
واستناني فيديوهات كتيرة جاية. و see you later.